الحين طلعوا من الكادر وهم بيضحكوا. okay؟ يلا هند صفا، يلا حبايبي. محمد baby وين محمد؟ استاذ حمادي موجود؟ شو؟ حمادي موجود؟ لا. حسين تعال حمود. تطلع عادي تتجول. خبر خبر ولا هيك. والله استنى. طيب طلعت وين هند؟ يلا علي يلا. حمد. 5 4 3 2. baby بعد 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 ثلاثة. بعد بعد من جوا. ها جيب لي كاميرا بسرعة. طيب. انت تدوري علي cut. okay؟ علي علي شوي ستيفن. 5 4 3 2. ها يما احمد هادي مديرك يجي. cut. مديرك. هون هيك. شباب مقبولة بسرعة على السريع على السريع على السريع. يلا عمر قوم حبيبي قوم. ريحة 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 ريحة. يلا يا شباب، يلا حبايبي، يلا يابا. على على شو ضحكت؟ اهلا يا زلمة، اهلا يا زلمة. شو رايك في الاجواء؟ انت شو رايك في الاجواء؟ والله اجواء جميلة. كيف اجواء العراق وياك؟ ساونا. استاذ ايمن. ساونا ساونا، الاجواء الجميلة جدا. كيف وجدت العمل استاذ ايمن بالعراق؟ والله انا كثير حبيت العمل في العراق على القليل انه في نفس البيئة، يعني مش بيئة مصطنعة زي ما كنا نعمل في الشام، انه نحاول انه نشوف بيئة مشابهة للعراق. الحمد لله يعني البيئة العراقية كاملة. فأنا كثير سعيد انه بصور بيئة عراقية مع ممثلين عراقيين كثير نجوم يعني. okay يلا.